جينا نشوفوا ال groupe الجزائري الوحيد اللي راهو في la finale تاع هذا ال festival. هذا ال festival تاع la musique يبدا فيه 36 groupes، وهذا ال groupe دزيري راهو في la finale في ال top 3، وانا جيت نسيبورتيهم ونفوطي عليهم باش يدوا la première place. غناو الغناء تاع الجزائر اللي معروف واللي زاهي، تسمى l'ambiance كانت ambiance دزاير directe. الحاجة اللي عجبتني هي انه كانوا كاينين كنديين اللي ديكوفراو الثقافة تاع الجزائر. هنا كان خلاص العرض تاع الجزائريين، اللي قبلو كان كاين العرض تاع كنديين، وموراهم طلعوا les Brésiliens. صراحة العرض تاعهم كان مليح، بصح ما داروش l'ambiance كيما الجزائريين. هنا الحق وقت الصح ال public يفوتي. انا فوطينا، انا نستناو برك l'équipe تاعنا ان شاء الله تربح تاع les Algériens. Troisième place. Eh oui، داو troisième place. على باليش est-ce que صح ال vote كان هكذاك ولا لا. هاو chanteur principal، واش راك تحس كي ديتو troisième place؟ مانيش نحس. انا honnêtement انا زعفت، والله غير زعفت. كون غنيناها في Alger نربحو، غنيناها والله. في الكيبك معليش، c'est la différence culturelle. دوكا اقرا واش مكتوب في ال caption و abonner ديك تحوس معايا.